السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم حبيت نوريكم تشوفوا التغيير تاع la dame هذه. شوفوا شعرها كيفاش كان وشوفوا كيفاش رجعناه لها. درنا لها بالياج تاع ال bonnet، يعني بكيفية les mèches تقدروا تقولوا. وشوفوا la base كيفاش بدلناها لها، وشوفوا تانيك la coupe اللي درناها لها. يعني خرجت ما شاء الله même على وجهها، تانيك خرج بزاف عليها. وكنا تانيك هديه درناها موديل في الدوره. وبالنسبة للبنات، كي قلت لكم عن الدوره، رانا programmينا دوره اخرى اللي راهي رايحة ان شاء الله تكون في 3D وتكون في الصبغات والبالياج، اللي راهي رايحة تكون يوم 12 و 13، راهي رايحة تكون في تسريحات 3D، ويوم 15 و 16 نوفمبر راهي رايحة تكون في الصبغات والبالياج. يعني يوم الأحد 12 و 13 نوفمبر رانا رايحين نديرو formation تاع 3D، ويوم 15 و 16 نوفمبر رانا رايحين نديرو في الدورة في ال coloration. voilà، هكا باش يكون على بالكم. ودوكا كيما راكم تشوفوا، الموديل هديه خرجنا لها les mèches تاعها من ال bonnet. كيما راكم تشوفوا، ما خرجناهم رقاق بزاف، ما خرجناهم خشان بزاف، يعني كانوا متوسطين. في الحالة هذه البنات، حنايا درنا لها بالياج، وفي الاخر درنا لها les mèches، وفي الاخير رجعنا على شكل بالياج. وكما كنت فهمتهم في la formation اللي فاتت، قلت لهم وقتاش يعني الحالات اللي نستعملوا فيهم ال bonnet والحالات اللي نستعملوا فيهم الالومنيوم. يعني ماشي كامل الحالات اللي نقدروا نستعملوا فيهم الالومنيوم، حفاظا على الشعر. دوكا هنا البنات، بعد ما خرجنا لها كامل، كاين واحد la technique تاني خرجنا لها بها من تحتها باش تجي هذيك dégradation تاع بالياج تاع tricotage من تحتها. المهم البنات، لهنايا بعد ما درنا لها blondeur oxydant، appliquينا لها كامل في شعرها، لحقنا للنتيجة هذه. كاين بزاف اللي كيشوفوا هكا، كاين بزاف اللي يحسب لهم يكون طلع لهم، لكن احيانا يكون مازال مطلعش، يعني يخدعهم، فهمتوني؟ كيما هنايا البنات، شوفوا كي غسلنا لها، شوفوا اللون لهنا كيفاش راهو، يعني درجه السحب مسحه. ما حبيناش حنا اصلا باش تطلع لنا بزاف بزاف، فهمتوني؟ donc ما حبيناش تطلع لنا هذاك البلاتين ولا هذاك ال blond قاصح، لانه اللون اللي رانا رايح نديروه راهو رايح يكون طافي. وكما على بالكم، انا معروفة ب les mélanges تاوعي، يعني même في ال formation نمد لهم des mélanges ساهلين وين يلقاوهم، كما نقول يعني يكونوا متوفرين في جميع المحلات تانيك، لانه ماذا بيا كي ندير دوره نخدم لهم بحاجة اللي وين يروحوا يلقاوها، يعني ماشي عندي يصيبوها يخدموا بها ومن بعد كي يروحوا منا ولا منا ما راهمش رايحين يلقاوها. ودوكا هنايا البنات، رحنا باش نديرو لها la coupe. بالنسبة la coupe، انا لهنا كنت قطعت لها carré plongeant. و la coupe البنات، يعني كل وحده والطريقة تاعها كيفاش تقطع. انا الطريقة تاعي كما راكم تشوفوا، يعني ما نخدمش ب les pinceaux كامل. وكي درتها لهم في la formation، يعني la coupe هذيا كي الموديل حبيت ديرها، دخلت لهم في la formation باش يشوفوا كيفاش نقطع انا carré plongeant تاعي. يعني عجبتهم الطريقة بزاف بزاف. الطريقة لقاوها جد مبسطة وجد سهلة وما كاش كامل كيفاش ما تدخلكش، يعني كيما نقولوا في راسك. بسطت لهم الطريقة قد ما نقدر، وشافوا بلي la forme تاعها خرجت بزاف شابه على حساب كيما هي واش وراتنا في الصوره، خرجت لها كيما حبتها هي. وقلت لكم التقطاع كل واحد والطريقة تاعو، المهم النتيجة كيفاش راهي رايحة تكون. وشوفوا البنات لهنايا النتيجة كيفاش خرجت لها، شوفوا كيفاش جاتها ممسوحة مع la racine هنايا. شوفوا la couleur تاني كيفاش خرجت لها، واكدوا لي على la dégradation كيفاش تاني جاتها. وكما كنتو شفتوا البنات، خدمناها لها غير بال bonnet برك، يعني ما درناش الومنيوم ولا اي حاجه. كي تكون عندك تكنيك مليحة كيفاش تخرجي. Les mèches تاوعك من ال bonnet راهم رايحين ينجحوا لك ويجوك على اساس بالياج تاع tricotage، كيما مثلا الموديل هذيا ولا تبان بلي راهي دايرة بالياج. وانا كي كنت نخدم لها يعني تحمست باش نشوف النتيجة تاعها كيفاش راهي رايحة تخرج لها. يعني يبان فيها بزاف changement في وجهها، تبدلت بزاف. واحيانا مليح التغيير، يعني باش ما نقعدوش في look واحد. من داك تكرهي روحك دائما بنفس ال look، يعني دائما شعرك كحال ولا foncé ولا اي حاجه. donc ماذا بيك ديري تغيير. واللي ما يحبوش يعني بالياج هذا اللي من يوالم يوالم الوحدة اللي ما تحبش changement بزاف، يعني تحب حاجة خفيفة برك في شعرها، ما تحبش تبدل بزاف، ما تحبش تروح لهذوك les couleurs اللي يكونوا clairs بزاف، كيما البلاتين، كيما ال doré، كيما ال blond beige. يعني تقدر دير لون كيما هذا اللي راح يخرج عليها. وكما قلت لكم البنات، تعاود ترجع القناة كما كانت في الاول بالتفاعل اللي كانت فيه وكامل. راني رايحة يعني نرجع ندير les mélanges اللي كنت نحط لكم فيهم، والحمد لله الحمد لله الحمد لله les mélanges كامل اللي حطيتهم في القناة تاوعي يعني كانوا كامل ناجحين. وشحال من وحده جات دارت عندي formation تقولي راني نخدم غير ب les mélanges تاوعك. يعني عفسه مليحة ليا هذه، اني راني نمد الحاجة اللي راهي تفيدكم في الخدمة تاعكم، سواء وحده عندها صالون، سواء وحده راهي تتعلم، sinon كاش وحده تاني راهي قاعدة في الدار ويعني ما عندهاش الوقت ولا ما تقدرش تروح، الامكانيات تاعها ما يسمحولهاش باش تروح لكاش salon. Donc كيما نقولوا راهي افاده للجميع. Alors كيما انايا راني نفيد فيكم، ماذا بيا même انا نستفاد، يعني وتكون عندي نسبه مشاهده عالية كما كانت في الاول. كيما دوكا لهنايا البنات نعاود نهضر لكم على الدوره. قلت لكم بلي يوم 12 و 13 راهي رايحة تكون في تسريحات 3D في شهر نوفمبر، ويوم 15 و 16 راهي رايحة تكون في الصبغات والبالياج. وحال كاينه حاجة البنات، اللي داروا déjà عندي formation في ال coloration déjà من قبل، السعر تاع 3D راهو رايح ينقص لهم. واللي كانوا déjà داروا عندي la 3D وحبوا دوكا يديروا عندي coloration، كيف كيف السعر، يعني même السعر هذاك راهو رايح ينقص لكم. Donc ما راكمش رايحين تخلصوا كيما la première fois. Voilà، وتهلاو في روحتكم البنات، ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. سلام.